لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر شكرا شكرا ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب ربنا وترضى كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم انت نور السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد وانت قيوم السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد وأنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. إلهنا وخالقنا وربنا إنا ببابك مذنبين فارحم ضعفنا يا الله وإنا ببابك تائبين فتب علينا يا الله وجئنا ببابك منتظرين فاغفر لنا يا الله. اللهم أنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق والساعة حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا